صراحة ما عنديش العبارات اللي نعبر عليها هذه الفاجعة اللي وقعتنا. على كل حال الحمد لله، على كل حال شكرا بزاف على الشرطة المحلية وعلى رأسها ولي الأمن على المجهودات ديالهم، وحسبنا الله ونعم الوكيل على هاد المجرم هذا اللي عملنا هاد الشيء هذا. وشكرا بزاف، شكرا بزاف على المواطنين اللي ساعدونا واللي أساندونا، والإدارات وجميع طنجاوة ديالنا كاملين، طنجاوة ديالي كمنو كازاوة ديالنا، ومهم المغرب المغرب كامل، المغرب كامل. شكرا بزاف، شكرا بزاف. ثلاث تعزيات ديال السيد الحموشي عندنا، شكرا بزاف والله يخلف عليه. شكرا على هذا السهر ديالو على هذه القضية ديالنا وعلى المديريات الأمن الوطني ديالنا، شكرا بزاف. ما تنساش تابونا في لاشين وتأكد بالجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هاد بريس.